عن تجربتك، خبرنا أكثر عن هذا ال program يلي شاركت فيه. مين طلع عباله تبولة؟ يا ماما حتى بقدونس قص منيح قص منيح، يا ماما حتى بقدونس تنعمل تبولة. خلينا ندوق، لحظة ما في بندورة؟ يا بابا حط بندورة قص منيح قص منيح، يا بابا حط بندورة تنعمل تبولة. خلينا ندوق، يا عمي وين البصل؟ يا خيي حط البصلة قص منيح قص منيح، يا خيي حط البصلة تنعمل تبولة. خلينا ندوق، يا عمي كمان مش عصرين حامض. يا أختي حطي حامض وعصري منيح عصري منيح، يا أختي حطي حامض تنعمل تبولة. خلونا ندوق هلأ، بدا زيت. يا تيتا حطي زيت، زيت زيتون زيت زيتون، يا تيتا حطي زيت تنعمل تبولة. خلونا ندوق، اوف لا بدها تمليح منيح. يا جدو حط ملح، حط ملح حط ملح، يا جدو حط ملح تنعمل تبولة. خلينا ندوق، هلأ صار لازم نخلط. أنا رح أخلط كل شي، خلط منيح خلط منيح، أنا رح أخلط ودوق شو طيب التبولة. مين بده يسكب له صحن؟ عجبكن الفيديو؟ كبسوا like واعملوا share مع أصحابكن. كبسوا subscribe واعملوا search لليلا TV على يوتيوب. اشتركوا بصفحتنا على منصة Patreon وين ما كنتوا بالعالم، واحصلوا على محتوى حصري مثل مجلة أشكال ألوان وعدد كبير من النشاطات والدفاتر التعليمية. ما في بندورة.